رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، يا إخواني، إني أريد أن ألقي أمامكم في هذه الحفلة كلمة حول موضوع العلم، فأرجو منكم الاستماع بكل شوق ورغبة. يا زملائي، إن العلم له سلف عديد، إنه نور وبصيرة، إنه أساس الدين وعماده، إنه ركن متين يقوم عليه الشرع الإسلامي، إنه غذاء للعقل والنفس، إنه ينور القلوب ويهدي إلى الرشد ويرشد إلى سواء السبيل، إنه يخرج الناس من الظلمات إلى النور. يا إخواني، إن العلم هو الذي يمنع الإنسان عن الغواية والضلالة، يمنعه عن الشرك والكفر، يمنعه عن الشر والفساد، يمنعه عن الظلم والطغيان، يمنعه عن الرذائل والخسائس، يمنعه عن الجهود والنكران. يشبع صاحبه ولا يروي ذنبه، منهومان لا يشبعان، منهوم المال ومنهوم العلم، لا يحصل عليه إلا من احتمل المشقة تحمل المصائب، لا يدركه من يريده عفوا بلا تعب، ومن أراد العلا عفوا بلا تعب قضاء لم يقدم إدراكها وطرا، لا يدركه إلا ما صفى نفسه وزكيها لأنه نور إلهي، كما أشار إليه الإمام الشافعي: شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأوصاني إلى ترك المعاصي، فإن العلم نور من إلهي ونور الله لا يعطى لعاصي، إنه لا يطلب بالأمان الفارغة والأحلام الكاذبة، لو كان العلم يدرك بالمنى لما كان في البرية جاهل. يا أصدقائي، إنه حدث لكل عصر أمصر أهميته تنتهي واضحا جلية، لذلك أن الله تبارك وتعالى أنزل الوحي الأول من كتابه الذي يشتمل على ذكر العلم، فيقول: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، وقال: إنما يخشى الله من عباده العلماء. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ والذين أوتوا العلم درجات وما يعقلها إلا العالمون. وسرد نبينا وحبيبنا فضائله فقال: إن العلماء ورثة الأنبياء، إنهم ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحظ وافر، ومن سلك طريقا يطلب فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وقال: لا حسد إلا في اثنتين: رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله حكمة فهو يقضي بها ويعلمها. وفضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وما إلى ذلك من الفضائل والدلائل التي تدل على أهميته وفضيلته. فيا إخواني، أكدوا عزمكم وارفعوا هممكم للحصول على العلم، واتركوا الكسر والبطالة، لأنه لا يعطيك بعده حتى تعطيه كلك. وزينوا نفوسكم وعقولكم بالعلم الإلهي والنور الربانية لتكون لكم السعادة. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا.